شو عم تحس انت؟ شو عم تدبر بعيونك؟ شو؟ والله ليك عيونك عيني حاطرين وهذا والله العظيم الأرزي بس أول شيء خلنا نبلش برف خلص خلصت خلنا نبلش برفايال رفايال حبيبي تحكي كل شوية بتست تحط لي إصبعك تقول لي هون غلط إيهاب هون غلط يتحنان إنه أنت قبضاي أنت اللي عملته بالتيمبو نحكي كل وقت التيمبو تبعك ما بيسوى مغنيك عادي ما بدي أقول عاطل منيح بس مش إنه واو يعني فما فيك تتمرجع على غيرك بدك يكون عندك شيء زيادة عن غيرك تتمرجع على غيرك أما مروان يعني أنت محلك بالنسبة لي محلع بالنسبه لجمعه الماضي ايه محلك ما في شيء ما في شيء جديد nothing new nothing intriguing ما في شيء هيك حلو ما في شيء هيك نافير ما بعرف يا اخي طيب مروان حبيبي غنيت حلو فيك تعتبر حالك انت وزقفوا لك انا بالنسبه لي ما غنيت حلو لا قال لك ليه ما تسالني ليه وما اجلدك اقول لك ليه وقت العربه تنزل سنقلنا فوق المليار مره تنزل بايقاع الغلط سقطت شو ما كانت يعني بكتب اسميك يا بلادي على الشمس ما بتزبط يا بك تقصر العرب اللي قبل بتقول على الشمس الماء بتفوت على الايقاع ولا ما تقولها مش انه انا حطيت عربي هون انا بغني انت بتغني خي مش ناطرين منك تفاجئني انك بتغني بس تفلسف بمحلات على الايقاع ما تفلسف خي الابضاي يضل بالايقاع خي الابضاي فيكم يضل على الايقاع نحن من بدي ازعل منك لان هيدي يعني شو بقولوا غلطه شاطب الف غلطه هيدي غلطه لا تغتفر بالنسبه لي انا ولو بتعرب مش على الايقاع شو بدك فيها الوع. غنيت حلو قبل بعدين صفقتنا الموال بالاخر لغير غنيه اكيد ما له عليها بالغنيه هذا الموال اللي عملته بالاخر فت بغير سكيل بغير غنيه اكيد مش مش لهالمشهد يعني فبالنسبه لي ما سقطت حتى بالموال نزعت العامل شيء عملت شيء عملت شيء حلو أول شيء في محل مبين أنك درسه مزبوط في محل غنيته مبين أنك درسه مزبوط بكتب اسمك يا بلاد عملت شيء هيك الشمس الماتريب كله مرتب برافو قريت بعدين أنا ولا مرة قلت بدي أتفلسف على حالي تفلسفت وهلكنا أنت يعطيك العافية لا سؤال عن جد هلا خلص عم بهنيك إنه برافو عليك وقف محلك أنا